السلام عليكم. كيف ما كتعرفوا حبيباتي دائما تنبدا لكم بنهايه الفيديو ولا بالنص ديال الفيديو. المهم ما تنبدا لكمش بموضوع الفيديو ديريكت. بديت بالتصوير ديال هاد الدار ديال واحد الصديقه ديالي رائعه، آية من الجمال وفنانه في الديكوراسيون، فنانه في كل شيء، فنانة وراقية، إنسانة راقية الصراحة. مشيت لعندها دائما كيف ما العادة مولفة ترحب بيا، يعني ماشي أول مرة تندخل عندها لدارها. ومن بعد الإذن ديالها من بعد ما استشرتها قلت لها حبيبة ديالي، أختي بغيت ضروري نصور هاد زعما هاد ديكوراسيون، هاد الفن الراقي ديالك ونحطه في اليوتيوب. بيان سور رحبت بالفكرة وعجبتها وشكراتني، وتانا كنشكرها بزاف. المهم لا فيديو غادي يكون ممتع، ما فيهش غير هادشي هذا. بديت لكم احسن حاجه اللي عجبتني في هاد لا فيديو، هاد النهار اللي حطيت لكم في اليوتيوب. ومن مورا هاد لا فيديو هذا، الا بغيتوا تكتشفوا الجنسيه ديال الانسانه ديال هاد الفن الراقي كيف ما كتشوفوا معايا، تابعوا لا فيديو حتى للنهايه. راه فيه بزاف ديال الحويجات، فيه هاد الديكوراسيون رائعه، وفيه طاجين رائع، وفيه نصائح من ذهب بالنسبة للإنسانات ولا الناس ولا العيالات ولا الصديقات اللي تيبغيو يسوقوا ما تيزعموش. علاش لا ما تسمعوش شي نصائح يقدروا يعني يخي يكونوا نصائح بسيطين، يكونوا يعني يقدروا يساعدوا شي واحد. المهم كاين هنايا بزاف ديال الحويجات في هاد لا فيديو هادو اللي يقدروا يكونوا ممتعين، ما كاينش غير واحد الحاجه. المهم بقاو معايا في لا فيديو. وبالنسبه للمشتركات اللي مازالين ما داروا لياش اشتراك، علاش لا ما تدعموا ليش القناه ديالي الصغيره وبقاو معايا، وشكرا لكم بزاف بزاف. السلام عليكم حبيبات ديالي، نتمنىكم تكونوا على خير وبخير وبصحه جيده وما يكونش ناقصكم حتى شي شويه ديال الخير. كيف ما كتعرفوا نهار جديد فيديو جديد. هاد النهار جبت لكم واحد الفيديو رائع، واحد الفيديو غسيل غادا يكون متنوع، نوري لكم فيه شويه ونزيد نقربكم اكثر مني، ونزيد نتقرب اكثر ليكم ونوريكم زعما كيفاش تنعيش، ولا نوريكم طوزونطو روتين صغيوار. المهم غادي نقول لكم الروتين ديال هذا النهار. المهم جيت لهنايا مشيت للاخان باش نبدل الغوبو د الكويزين. عندي فيه المشاكل، الغوبو د الكويزين هي اولا العجانه عندي فيها مشاكل. مشيت للاسف وما لقيتش شنو سميتو، ما لقيتش المغازه. لقيت داك المغازه اللي غادي نبدل فيها الغوبو دو كويزين اللي شريت منها، وعندي لا غارونتي ديال عامين. لقيتها مشات رحلات ما بقاتش تماك، ومشيت حتى لواحد البلاصه واحده اخرى. الحمد لله شدو، قالوا لي دابا شهر حتى شهر ونص عاد ديك الساعات يتصلوا بيا. مهم هذا باش قبيح صراحه. مزيان تشري ملي كيكون بون بري ولا يكون واحد الثمن مزيان في بلاد اخرى، ولكن المشاكل هو هذا، لو وقعت شي حاجه خصك دائما تسافر وخصك تمشي حتى لديك البلاصه اللي شريتيها منها ولا اللي شريتها منها. المهم حباتي نتمنىكم تكونوا على خير وبخير وبصحه جيده. المهم الموضوع ديالي ماشي غادي يكون سياقه ولا، ولكن شوف نتوما زعموا على السياقه، خاصه البنات اللي شادين البيرمي واللي خايفين يشريو الطوموبيله، اللي كيقولوا حنا ما غنقدروش نسوقوا. حتى انا الصراحه كنت شاده البيرمي، شاده من 2010، هادي 10 سنين. ودابا عاد زعمت، دابا عاد قلت غادي صافي اخيرا غادي نزعم وغادي نشري الطوموبيل. جو مون فو، قلت غادي نسوق حتى انا. علاش لا؟ صراحه ما كانش عندي بزاف في راسي خصني نسوق، ولكن صراحه الحياه هو السوقان، الحياه المتعه، الحياه في السوقان. صافي فاش كتعلم السوقان كتحيد الخلعه، كتحيد الخوف، كترجع رائع، يعني كتجيك ساهله مهله. كنصح اي وحده اللي عندها البيرمي، زعم يا اختي شوفي انت، والله انت اللي كتقولي لا عمري اخر وحده انا نسوق، لا اختي حتى انت تسوقي. واللي ما عندهاش البيرمي زعمي وديري بيرمي ونوضي سوقي. راه الحياه هي الطوموبيل والحياه هي السوقان صراحه الله. يعني الحياه هي بزاف الحوايج وحدين اخرين، ولكن واحد الحاجه اللي كتزين الحياه هي الطوموبيله وهي السوقان. نتمناها لكل وحده صراحه. فرحه لا توصف. من سيرتو انا صحاباتي بزاف كانوا قالوا لي ولا ما قديتيش على الطوموبيله مانيوال، زعما مانيوال اللي عندها لا بواطا فيتاس، خدي لك اون فواتور اوتوماتيك. مي انا قلت نو، الحاجه اللي صعيبه واللي ما نقدرش هذا هي اللي غادي نحط راسي فيها، وغادي حتى انا علاش لا، حتى انا غادي نتعلم بشويه بشويه. صراحه لوطوغوت مازال ما كناخذش لوطوغوت، ما كناخذش طريق السيار، ولكن الطريق العاديه بحال دابا مثلا انا كطريق بروميير دوزيام تخوازيام لحد الان ما كنستعملهاش بزاف. كنستعمل هاد النهار استعملت تخوازيام، البارح بحال دابا باغ اكزومبل استعملت تخوازيام، بديت تنستعمل بشويه بشويه. ولكن واحد الفرحه لا توصف، نتمناها لكل وحده، نتمناها لكل انسانه. بقاو معايا غادي نوريكم الروتين ديالي هذا النهار.
شنو درت وشنو غادي ندير. مورا غادي ندير واحد الطويجن، نتمنى ينال اعجابكم. بزاف الناس تيقولوا لي ورينا كيفاش تديري الطويجنات. انا ما كنهضرش على المغربيات، تنهضر على بحال دابا مثلا البلجيكيات ولا تيبغيو لا غوسيت اون فرونسي ديال الماكله. المهم حبيبات ديالي بقاو معايا، راه لا فيديو دهر النهار غادي يكون مشوق وطويول. كيف ما كتعرفوني انا تيعجبني المسمال وتيعجبني ندير للوليدات سيرتو في الويكاند، تيعجبني ندير لهم مسمل. نوض عجنت لهم المسمل اول حاجه. المهم لا بغيتو نزيد نعاود لكم واحد النهار زعما لا فيديو المسمل، علاش لا ندير لكم الموضوع ديال المسمل. المهم هي اول حاجه درتها هي المسمل. انا سامدي ديمونش تيعجبني ندير المسمل، ولا تعجبني ندير السفنج ولا شي حاجه مغربيه تيعجبني نديرها للوليدات. المهم بقاو معايا باش تشوفوا تتمه الروتين ولا شنو غادا ندير نهار كله. وكيف ما قلت لكم في بداية الفيديو، الصراحة صاحبة هاد الذوق، هاد الجمال الصراحة كيف دايرة هاد التاويل ما شاء الله عليها. كيف ما قلت لكم لا بغيتو تعرفوا الجنسية ديالها غادي نقولها لكم، ولكن بشوية بشوية. المهم حبيبات ديالي غزالة تبارك الله عليها، الصراحة فنانة رائعة يعني. ماشي كنشكرها ولا كنزيد، لان في الحقيقه حتى لا فيديو زويون بزاف، ولكن كتشوفي الذوق ديالها وكتدخلي في اي شومبر اي نابورت كيل بياس يعني تاقناها ما شاء الله. غير لونطري كيف ما شفتوا ديال الدار، لونطري ديالها رائعه. قبل ما تدخل عاد المنظر ديالها اللي دايره في الباب يعني سبيسيال. ما كاينينش وحدين اللي دايرين. دخلوا واحد النهار ان شاء الله غادي ان شاء الله غادي نمشي، راني ما بقى لي والو. ان شاء الله واحد النهار ونمشي لعندها ونصور لكم ذوقها، وغادا تكونفيرميو لي في لي كومونتير الذوق ديالها. و صراحة تنحماق على الناس ديال الجزائر. الصديقة ديالي جزائرية اللي مانيفيك حتى في الجمال ديالها، لا جونتييس ديالها. ماشي عندي غير وحده، عندي بزاف ديال الصديقات ديالي جزائريات، كلهم ما شاء الله اخلاقهم رائعة وجمالهم وحتى الظرافة ديالهم. المهم حبيباتي، صديقة ديالي جزائرية. بغيف غادي جو في باسي دابا ندوز لكم الموضوع الثاني اللي هو الطاجين. من بعد ما شفتوا النصائح ديال الطوموبيله وشفتوا على الطوموبيله، مازال ما عطيتكمش نصائح. لا بغيتوا مزيد من الفيديوهات على السياقه ولا على هذا خليوها لي في كومونتير. دابا غادي ندوزو ونطيبوا ولا نصغبوا الطاجين. نحضر لكم الطاجين ونعطيكم نصائح اللي تتخلي الطاجين يصدق 100% لذيذ يعني غزال، لديد واحد الدرجه كبيره. بغيف غادي نحاول نهضر بالفرنساويه، لان بزاف ديال الصديقات ديالي اللي تيطلبوني باش نهضر بالفرنساويه سورتو البلجيكيات. جو في باسي à montrer pour montrer la façon la recette, comment je vais préparer la recette et de faire un bon tagine avec une façon vraiment 100% ناجحة délicieuse, 100% délicieuse. Bref, je vais prendre les oignons, soit coupés comme ça, en même petits morceaux, c'est comme vous préférez. Je vais prendre les oignons, commencer à caraméliser avec seulement une cuillère de sel et l'huile d'olive. Je vais vraiment une astuce. C'est une astuce vraiment, vraiment, vraiment très importante de caraméliser, et j'insiste pour ce point-là, de caraméliser les oignons pour donner un bon goût au tagine. Voilà, maintenant comme les oignons, vous voyez la couleur des oignons sont bien caramélisés, je vais ajouter les morceaux de poulet. Comme vous voyez, vous choisissez n'importe quel morceau de poulet. Et c'est pareil pour la viande, on peut faire aussi remplacer le poulet si vous voulez pas, ou avec des morceaux de viande, soit oignon, bœuf, c'est la même chose. Voilà, comme ça, on va essayer de caraméliser étape par étape et doucement. C'est ça l'astuce aussi de tagine, c'est vraiment de prendre votre temps et de cuisiner avec une manière, voilà, étape par étape ou quoi, comme on va dire. Voilà, comme vous voyez ici, je vais essayer à chaque fois de vous montrer plus ou moins comment je fais pour avoir vraiment un délice tagine. Voilà, à chaque fois je ferme le tagine. Ici, comme vous voyez, j'ai une tomate, persil, ici de l'ail.
vous mettez comme vous voulez, comme je dis chaque fois, ça dépendra le goût des personnes. Soit vous rajoutez plus d'ail ou ce que vous préférez. Ici, c'est presque trois quatre morceaux de gousses d'ail. C'est pas morceaux, voilà. Ici, le kharkom. Vous allez au magasin, vous prenez kharkom, le karkom, curcuma, peut-être. Ici, une cuillère de gingembre. Le gingembre, il faut mettre, il faut pas avoir peur de mettre. Mais de toute façon, les épices, chacun son goût. Soit vous mettez plus d'épices, et toujours comme on dit, nous, les Maghrébins, on fait beaucoup d'épices. Ici, on rajoute le poivre noir. Et de toute façon, les épices, ça dépendra le goût, ça dépendra, voilà, l'habitude de chacun. Ici, je essaye de faire vraiment rentrer les épices dans le poulet pour donner un bon goût. Ici, on prend le poivron rouge douce. On fait attention parce que il m'est arrivé une fois à la place de acheter le poivron rouge douce, ben, sans faire attention, j'ai pris une poivron rouge piquant, quoi. Piment, piquant. Il faut faire attention à ça, quoi. Ici, on prend juste, comme vous voyez ici, un verre d'eau, pas plus. Si vous mettez beaucoup d'eau, ça va pas donner un bon goût, vous voyez. Et surtout si vous mettez seulement un verre d'eau, vous mettez vraiment le fou, un fou même pas moyen. Yani. Je vais essayer de trouver le mot. Ah, faut vraiment, à la place de mettre l'attaque ici sur 7 ou 6, tu mets sur 2 3 maximum 4. Là, autour de... Voilà, ici, je rajoute l'haricot qu'on voit ici, l'haricot vert, les carottes et les légumes, comme on va dire, ça dépendra le goût. Vous pouvez mettre comme vous voulez et comme vous choisissez, vous choisissez le goût de légumes ou bien voilà. Et ici, on peut ajouter aussi des pommes de terre. Ici, j'ai fait 3 légumes, carottes, haricots et pommes de terre. Je vais la laisser à la fin vraiment, comme vous voyez ici. Voilà. Maintenant, je vais fermer mon tagine et je vais le laisser cuire à peu près 1 heure à 1h10, 1h20. Ça dépendra le temps. Voilà, comme vous voyez le résultat final de tagine avant qu'il soit cuit. Et la dernière étape, l'huile d'olive. Bien sûr, au début, j'ai mis juste un petit peu pour caraméliser les oignons seulement. Mais après, j'ai rajouté l'huile d'olive. Je suis toujours pressée et c'est pas pressée, stressée de parler en français. Mais maintenant, je vais vraiment appuyer sur ce point-là parce que tout le monde, il me dit, allez, parle et dis tes recettes en français. Je vais essayer de me pousser, de me parler quand je fais des recettes comme ça pour dire mes astuces en français aussi. Voilà, comme vous voyez le résultat final. Et l'astuce de ce tagine ici, on va les laisser mijoter le maximum possible. Sans brûler, bien sûr. Voilà, mes amis. J'espère que vous allez vraiment faire la même étape. Comme vous voyez ici, le pomme de terre, j'ai rajouté 20 minutes avant d'éteindre le feu parce que j'avais plus de la place. Mais là, pour le moment, comme vous voyez sur le résultat, il y a les pommes de terre et il est bien cuit. Et vous imaginez pas le goût qui a donné ce tagine-là. Vraiment, c'est un délice. Voilà. المهم قلت لكم على الطاجين. السر من الاسرار ديال الطاجين هو ما تكثروش الماء، تحمروا البصيله في الاول كاع تحمروها باش كتعطي واحد اللذه خطيره على البنات. كتعطي داك البصيله المحمره في الاول مع المليحه والزيت البلديه، كتعطي المذاق رائع، واحد اللذه الطاجين. واللي كتزيد اللذه حبيباتي الطاجين هو تخليوه يتقلى، ولكن ما يتقلاش ببوطه مجهده، يتقلى في البوطه يعني تكون ناقصه ومهيله. فوالا هذه هي النتيجه ديال الطاجين اليوم. نتمنى يكون نال اعجابكم. بالنسبه للمشتركات اللي مازال ما داروش الاشتراك، علاش لا ما تبخلوش عليا بالاشتراك وبالاعجاب وبتفعيل الجرس باش يجيكم كل
كل جديد في قناتي قناة سناء مطيع. السلام عليكم، إلى فيديو مقبل إن شاء الله. السلام عليكم حباتي.